السلام عليكم الاخوان، اش اخباركم؟ امور بخير، كنتمنى لكم صحة جيدة وتكونوا ديما بخير. المهم هذا الموضوع غادي نلوحو بلا مونتاج، لحقاش غيكون طويل شوية، غنلوحو بلا مونتاج وغندخل في الموضوع direct باش ما يكون حتى شي حاجة. المهم اي خطا ولا اي حاجة تفافيت ولا شي حاجة، المهم راه غادي ندخل الموضوع بلا مونتاج. هذا الفيديو غادي نهضر على الخدمة في كارفور، لحقاش جاوني بزاف ديال الكومونتيرات من قبل. لحت فيديو على كارفور، كيفاش خدمت في كارفور وكيفاش حتى انت تخدم في كارفور. وبالنسبة كارفور ولا مرجان ولا اسيما ولا اتقدى ولا بيم ولا على حسب الشركات اللي باغي انت تخدم. المهم نهضر الموضوع خاص بكارفور، واللي باغي يخدم في كارفور، واللي باغي يتعاون شوية، واللي باغي يديباني، واللي باغي، فهمتوا؟ المهم راني من قبل لحت فيديو وبالكسوه ديال خدمة كارفور، ودابا غادي ندخل في الموضوع direct بلا مونتاج، وغادي نعاود نكرر لحقاش كان شي حاجة ما كنتش قلتها، وبزاف ديال الكومونتيرات جاوني كيفاش حتى انا نخدم وكيفاش نعمر ال CV واش من مستوى غادي نخدم واش من يعني اش من مستوى الدراسي باش ندفع لهم. المهم بالنسبة هو يكون عندك الباك، يكون عندك الشهادة بكالوريا، يكون عندك الشهادة بكالوريا وما تكونش فيك شي مرض، لحقاش راه غيقول لك جيب سكانر التحاليل ديال الصدر، كتجيبها من ال privé خاص بهم، اللي كيقول كاين تيديوك على حسب خاص بهم، هما اللي غادي دوز عندهم. كتجيب لهم الراديو الصدر، الراديو الصدر باش ما كان فيك حتى شي مرض ولا شي حاجة، حاله نفسية وداك الشيء. المهم هذا هو اللي يكون فيك الشروط، عندك الباك وما يكون فيك حتى شي مرض. بالنسبة ال salaire 2000 درهم، 40000، هادو 6 شهور على حسب كيعطيوكم، كيديروا معاكم ال contrat ديال 6 شهور، وفي الشهر 40000. وبالنسبة اللي عنده مع ال maths او داك الصرف وتحسب الصرف ومهم المحاسبة وداك الشيء ديالهم في ال CV، باللي انت باغي تخدم في la caisse اولا انت باغي تخدمي في la caisse، اللي كيعرف كيفاش يرجع الصرف والحساب والنقود وداك الشيء. المهم المستوى هو يكون عندك الباك، واخا يكون عندك bac plus 2 ولا bac plus 3 ولا باك الازازه ولا الماستر ولا اي حاجة، ما ديرلهمش باللي راه عندك المستوى كبير، دير لهم باللي عندك غير الباك. الا بغيتي تخدم عادي ديباني شهر ولا شهرين ولا 3 شهور ووصلت لهم. المهم هو يكون عندك الباك. انا غادي انا شوية غادي نرجع على هذوك اللي ما عندهمش الباك وباغيين حتى هما يخدموا في كارفور، نعطيهم ال poste ديالهم اللي غادي يحتاجوا حتى هما. المهم بالنسبة اللي عنده ال bac، ال poste اللي غادي تحتاج، الا بغيتي نتايا ما تدخلش في ديك التماره وبغيتي غير تجلس وتخدم في la caisse، دير لهم باللي باغي تخدم في la caisse. الا كنتي كتعرف الحساب مزيان وترجع الصرف مزيان، لحقاش داكشي بلا ماكينة، اولا انت كيف ما هذا الموضوع راني قلته، الا بغيتي تخدمي حتى انت في la caisse. المهم بالنسبة يكون عندك الباك، وغادي يقولوا لك جميع الوراق، الباك حسن السيرة من الولاية، ماشي من ديك حسن العدليه ديال المحكمة، كيجي تجيب لهم الراديو نتسدال وكتجيب لهم شهادة طبية من الطبيب، قزيات وفوتوكوبيات وداكشي كتكاليزيه في الدائرة، والتصاور وداك carte banque، la carte ديال la carte guichet ديال البانكا، راه هما غيطلبوه لك باش هم باش فلوس ديال الشهر كيصيفطوه لك direct الحساب ديالك في البانكا، كتمشي تخرج فلوسك معزز مكرم، هما ما كيعطيوكش الفلوس بيديهم، هما تتجيب لهم الا كان عندك la carte guichet اما ديال سياش بانك ولا ديال وفا كاش ولا ديال باريتي بانك، ولا كيكون عندك حتى هو هاد الورق، حتى هو كتكون هاد الشيء هذا كتمشي تجيبو باش كتاخد ديك la carte وكتعطيهم بالورقة اللي غادي يعطيك مول البنكه على حسب تيكون المعلومات، باش كل شهر باش كيصيفطوا لك الحساب ديالك في البنكه كتمشي تجبدها معزز مكرم. هذا ال salaire 2000 درهم واكثر. واللي عنده الدبلوم، هذه حاجة نقطة زوينة، اللي عنده الدبلوم في الفندقه، في الفندقه وصنايعي مزيان في الحلويات، داكشي ديال الماكلة ديال المهم الفندقه داكشي ديال الطياب وبزاف ديال الحلويات وداكشي، اللي عنده الدبلوم وصنايعي في الشهر 60000، هذه مزيانه. اللي عنده الدبلوم وصنايعي 60000، لحقاش فاش المهم فاش غادي تدفع لهم ال CV كدير لهم تتعمر لهم ال CV عادي. المهم هذا الموضوع خاص بفاس، لحقاش كل مدينة على حسب كل مدينة وكيفاش كيتعاملوا معاهم هما، بحال مثلا كازا، قنيطره، طنجه، مراكش، على حسب هما كيفاش كيتعاملوا معاهم في السيفيات. انا هذا الموضوع هذا غادي ندخل. هما راه بحال في كل مدينه، غير على حسب الوراق تيكونوا شوية ماشي بحال. انا هضر الموضوع على خاص فاس. المهم يكون عندك الباك، غتخدم في ال poste اللي غادي يعيطولك، اما فاش غيعيطولك سمح لي الخوت لحق هذا الفيديو بلا مونتاج تهضر بزاف. المهم الخوت انا قلت لكم فاش غيعيطولك في التليفون يقول لك السلام عليكم هذه، المهم كتجي دير معاهم l'entretien. الا كنتي خدام راه كتقول لهم خدام، الا ما كنتيش خدام راه كتمشي عندهم. المهم كتدخل معاهم في l'entretien وصافي، كيسولوك هادي عادي، ما كاين لا français لا والو، كيهضروا معاك عادي. غير هو ما تكونش فيك العبودية، او ما تكونش فيك انت العبودية، ما تكونش عباد الفلوس وما تكونش عباد الخدمة، عبد الله سبحانه وتعالى. هادي كتبقى عادي اطار الخدمة، ما تمشيش هادي وكذا ويحني راسك وداك الادب بزاف والتكسويل، ما تكونش فيك هادشي وما تكونش عباد وما تكونش فيك العبودية. سير عادي، هضر عادي، المهم جلس مع وط وجلس عادي، هذيك العبودية ما تكونش، فهمتي؟ ماشي لحقاش كيكونوا فيهم هاد الناس هادو، هاد الشباب كاين اللي فيهم هذاك العبودية وداك الطراره وداك. المهم هذا الموضوع راه كندخل فيه طول وعرض. المهم نبقى في الموضوع. فاش غيديروا معاك l'entretien راه اما الشاف ولا الشافه، اما راجل ولا مراة اللي غادي يديروا معاك l'entretien، وهذاك هو الشاف ديالك، هذاك هو المعلم ديالك اللي غادي تخدم معاه، وتيكونوا بكم groupe. وبالنسبة للساعة 8 الساعات مثلا، ملي كتخدم في الصباح كتسالي مثلا كتدخل مع ديك 8 ولا 7، كتسالي مع ديك 2 ولا 3، عاوتاني كيجيو دوك اللي كيتصونجاو معاكم كيخدموا في العشية من 3 ل 11 ولا 10، 8 الساعات، مرة صباح انت ومرة الاخر عشية، مرة عاوتاني انت عشية، مرة على حسب الربوية تيجيكم اما في الوسط، ما كاينش ماشي بحال الحد ولا الجمعة، كيجيكم في الوسط على حسب كل واحد وفين جا ال repos ديالو، فهمتوا؟ وبالنسبة للخدمة كتخدم عادي، المهم كتدفع لهم ال CV، كدير لهم ال CV الا كنتي باغي dépanner، وفيها contrat ديال 6 شهور، ولا عجبتيهم وخدمتي عادي، المهم في امان الله. ولحقاش راه تماره la caisse وداكشي ما فيهاش تماره، لحقاش كاينين البوسطات الاخرين بحال مثلا ال réserve يكون فيه تماره، كتمشي تجيب ال chariot وكتعمر الكراطان والصنادق، كتمشي تستفهم في الريونات في الداخل في المكازا، كتدخل كتهز داكشي وتقل وتماره، هادشي فيها تماره. راه كاين اللي كيهرب لهم وكاين اللي ما تيكملش معاهم، كاين اللي كيدخل السيمانة ما عجباتوش الخدمة كيسلت بحالو، كاين اللي كيخدم شهرين 3 شهور ولا شهر كيمشي بحالو، لحقاش ما عجباتوش الخدمة والتماره والضغوطات، والاخر تقول له من هنا الاخر من هنا والاخر من هنا، وهادي كيطلع له كلشي في راسو. هادشي اللي قلت لكم، بنادم ما يكونش فيه العبودية. عجباتك الخدمة راه كتبغي تبقى، ما عجباتكش الخدمة كديباني داكشي اللي بغيتي وكتخرج بحالك. هذا هو الاساس، بنادم ما يكونش عباد. المهم تيكونوا الخدمة اللي باغي، الخدمة على حسب اللي باغي يديباني فيها. واللي ما عندوش الباك، انا نهضر عاوتاني اللي ما عندوش الباك بحال quatrième الثامن، المهم كتجيب لهم شهادة مدرسيه على حسب المستوى اللي عندك. الا ما كانش عندك الباك وقل من الباك كيعطيوك ménage، كيعطيوك ménage ديك ménage كتمسح. المهم كيعطيوك واحد السيارة كتركب عليها. انا نوريكم، نعطيكم واحد باش تفهموا، بحال هذيك السيارة ديال اوزون اللي فيها واحد الشيته كبيرة من هنا ومن هنا، كتمشي تيكون الشيفور كيمسح ديك ال trottoir ديك السيارة بحال هكاك. هما عندهم في الشركة، خاص بهذاك ديال كيخرج منها الماء وداك ال tide وداك الشيء، كتكون راكب في السيارة والمونطيفه بعض العيالات تيكونوا معاكم، كتكون حتى هو خاص في وسطهم، عيالات ولا بنات ولا شي حاجة كتكون خاص بهم. انت كيعطيوك ديك السيارة كتبقى راكب عليها وكتمشي تدور على المكازا كاملة. هذا ال ménage. وبالنسبة لل salaire 36000. المهم انا قلت لكم هذا الموضوع لحقاش راه من قبل درت الموضوع الاول وهضرت فيه وبينت كلشي، وكاين اللي ما فهمش وكاين اللي ما عرفش شنو كاين. المستوى ديالك يكون عندك الباك، وإلا بغيتي تخدم كتمشي تعطي الادارة اللي مكلفين بداك الكارفور supermarché. المهم هادشي اللي كاين، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. وبالنسبة لل CV يكون مزيان ويكون عندك الباك، هو ما تكذبش عليهم في المعلومة ديال الباك. انت ما عندكش الباك ودير لهم الباك، راه يقول لك جيب، ولحقاش داكشي من غير الخدمة اللي خدمتي من قبل، ولا ما خدمتيش كاع ودرتي لهم بالله خدمتي وما خدمتيش، ماشي مشكل، ما يهمش. المهم هو تكون، المهم هو فرص العمل، هما تخدم معاهم. غير هو عمر لهم في ال CV عادي. المهم عندك الباك ولا ما عندكش الباك، دير لهم فاش قريتي وصافي. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو، وتحياتي لكم الخوت، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم اللي باغي يخدم ويديباني، والله يسهل على اي واحد، وتحياتي لكم.